بوعلام. خالد، félicitations pour l'album ديالك. كيفاش كان التعامل مع رضوان؟ كان التعامل مزيان، وكانت الاخوه، وكانت la bonne entente، كانت la joie de vivre، voilà. خالد، j'ai un ami avec moi هو من بركان، قال لك دابا امتى غتحيد الشاب؟ انا تحيد ça fait longtemps، راني دوك شاب تاع الصح، راني شبت من الراس.